ولادي عايزين ياكلوا بانيه، والحاله الاقتصاديه زي ما انتوا عارفين الفراخ بقت غاليه جدا. كيلو الفراخ معدي ال 100 جنيه، علشان اجيب فرخه واخليها هتعدي ال 300 جنيه معايا. وفي نفس الوقت لو جيت اجيب بانيه سعر البانيه بقى خلاص بقى زي سعر الذهب. المهم فقلت هعمل لهم بانيه اقتصادي. ايوه بانيه اقتصادي. جبت قرنبيطه وشفتوني الفيديو اللي فات وانا بسلقها وبقطعها وكمان بعمل لها الخلطه بتاعتها. وبعد ما عملت الخلطه بتاعتها بجيب كده الطاسه بتاعتي وبحط فيها كميه الزيت، ويا ريت يكون زيت غزير ما يكونش زيت قليل، عشان القرنبيط بتاعي او البانيه الاقتصادي بتاعي ما يلزقش فيها. وبجيب معلقه كبيره كده من النشا هتساعد ان البانيه ما يلزقش فيها، وفي نفس الوقت يخلي الطبقه اللي بره مقرمشه. المهم وببدا اقليه بقى كده زي ما انتم شايفين، ومع عيش بقى ومسقعه وطحينه. عايزه اقول لكم ولادي كانوا فرحانين بجدا. الطريقه بتاعته سهله قوي وهقولها لكم تاني. بسلق كده القرنبيط، وبعد ما بسلقه بس مش بهريه قوي، بعد ما بسلقه بمسكه اقطعه كده قطع صغيره، وممكن اهرسه بالهراسه حسب ما انت حابه. وبعد كده بجيب دقيق ونشا، معلقه كبيره من